45 35. ويلي وارن بيعمل spin move حلو كثير وبسجل ويلي وارن. هيدا الناطره منك يا ويلي. يعني ميتشل وعلي منصور هني اللي عم بلشوا ال quarter الثالث، وعلي منصور تحت السلة بيلاقي جابرييل بياخذ ال shot وبيسجل جابرييل صليبي. برافو يا ويلي. عم يلعب على انطوني جريدي، بيقرر يخترق على انطوني، بيطلع على السلة وبيسجل مع game. علي منصور بيقرر يخترق، حلو كثير لنادي هاشم مع ال board. نادي هاشم تماما. ويلي وارن، توني ميتشل بياخذ ال attempt على ال arc وبيسجل توني ميتشل is slayer. سجل rebound علي منصور. علي سريعا مع ويلي وارن، ويلي بيلاقي نادي مع ال board. نادي هاشم مرة جديدة يا رجل المناسب لنعادل النتيجة مع ويلي. ويلي وارن حبيب بجرب يعمل له screen، pick and roll حلو كتير بين حبيب. مش بس good excellent عم بيكون هوبس حاليا بالحالة الدفاعية. هيدي ال intensity بالدفاع يلي ناطرينا، بدنا نكون aggressive مثل توني ميتشل.